Hellcat. هو خيي، واش راك؟ ça va؟ راك bien؟ هذه غيبه صاحبي. ما شبله يا صاحبي، والله برا مليح، نكذب على خويا؟ على بالي واش بك، راك مخصوص شوية فراشات هم يتيليزيو فيك غير شيوخه صاحبي. انت تهضر على الشيوخه تاع وما قال الو صح يسلبك يفروها، ماشي كيما الجيل تاع دوكا، هذا فيسبوك هذا انستغرام، على بيه ظلو كيرشي فيك. يا ودي غير جري على روحك، دوكا même الشيوخه ولاو يتيليزيو فيسبوك كذا منا مليح، ما بقاكش بزاف تكماصا في la poubelle. على بياش كاع هكذا دورة زوج، على بياش كاع هكذا دورة زوج برونشيوني في ال chargeur. على بالك بلي انا اخر مرة شارجيوني فيها كي رحنا لام درمان ومازالني بصحتي نضرب بالحيط الريب. يا حسرة، دوكا حتى نقول لك علاه انا خدام صاحبي، هادو les options wifi، caméra، les jeux، هادو ما كاع وقيلا ما تسمعش بيهم. les jeux عباك كي كانوا بصغري يلعبوا بيا الدودة، انت كنت حبه كاوكاو فوق الطابلة. شو صاحبي، باش ما نكثروش الهضرة ونقصوها لهنا، انت قديم بزاف، خلي الجيل الجديد يخدم، روح دير la retraite ولا راح تموت ولا شوف واش دير. كي دير la retraite، خطك اللي تفليكسي لك واقيل باش يحلبوا بك في الليل.